ومن بعد ناخذ ستيلو عادي والا stylo de cuisson كان متوفر عندكم، وننقبوها في الوسط ونحاول نستويها باش تجينا مرطوبة ومزيانة. نزينوها بالفستق على اليمين وعلى اليسار. ومن بعد نحطوها في السكر محور. وأخيراً باش نحطوها في ال four على 140 درجة من الفوق ومن اللوطة لمدة 15 دقيقة. وكما تشوفوا ما شاء الله كعك العنبر حضر، نودكم ولا نشهيكم، الريحة فاوحة والبنة موجودة. هذه هي recette اليوم، إن شاء الله تكون عجبتكم وإن شاء الله تكون واضحة. ما تنسيوش تشتركوا في القناة، وأنا نوعدكم بوصفة سهلة وبنينة في قناة الماكلة البنينة مع أمينة.